بس كنادي النجمة وكنادي يعني الفرق الجوه مو التوفير العالي لهم، فاكيد النتائج تصير هيك يعني صراحة. 6 مباريات 0 نقاط، كيف تشرح هذا الموقف؟ هو جاي يقول لك يعني انت اليوم الوزارة مال السعودي، الاتحاد السعودي او الدولة، وزارة الرياضة العفو، مخصصة بس للاندية الكبرى، يعني هذا سمعته، والاندية الجوه يعني عازلينهم. يعني اذا تشوف امكانيات لاعبين الاهلي وامكانيات لاعبين النجمة اكو فروقات اكيد، اذا كنادي او كجمهور او كلاعبين او كماديا هم. اكيد انا اليوم جيت من نادي النجمة، اعاره من نادي كومو، جيت يعني اساعد الفريق، العب يعني باستمراريه ونقدر عليه، يعني الله يوفقنا عليه اكيد. عمود اروح للمنتخب جاهز، هاي من ضمن حساباتي. لانك زعلان من شيء جاهز؟ لا والله انا مقهور على نادي النجمة، ويعني شلون اقول لك، وعلى جمهور النجمة، لان يعني لو موفرين لهم ماديا اكثر يمكن يقدرون يستقطبون لاعبين امكانيات عالية كمحترفين. جاي اسولف لك انا، يعني انا واحد من الناس، اي يعني يمكن يساعدونهم. انا مو بس عن نفسي اسولف، يمكن اكو اندية هم جاي تعاند جو الفرق الجو، صح لو لا؟ اي يعني اكيد، يعني طبعا تصير لك هاي النتائج، يعني الدروب بالبداية، فشوف ربك ايش كاتب انه يمكن نقدر نعوض. والله هم هو ما هي ادارة نادي النجمة يعني جاي يوفرون الصراحة، يعني حتى مكافآت جاي يعطون عالية، بس هي شنو تصير ظروف مباريات، يعني قلت لك فروقات. بس احنا نتمنى نعدل الوضع نادي النجمة، يكون يعني بس نصعد step by step، شوي شوي، عمود الوضع يتعدل بالنادي الصراحة. هو التدريب واللاعبين وهاي يعني يكون واحد يساعد الثاني، احنا عائلة واحدة يعني ونادي واحد.